سير المنتخب المغربي الله يرضي عليك، كما كتحشمش بينا سير هلي حشم بكم. سيروا، كنتمناو لكم ان شاء الله تديو هذا اللقب الى نصف النهاية ان شاء الله، ورا نشوفوا مع من غنتلاقاو في هذا نصف النهايه. والله الا احسن حاجه، ما كناش بغينا الانهزام بكل صراحه، ما كناش كنتمناو، كنا كنتمناو المنتخب المغربي ينتصر، والحمد لله ما حشموش بينا الدراري، والسي ابراهيم كيماركي والسي باري كيماركي، تبارك الله عليهم. استمتعنا معاهم، فرحونا. هذا هو المستوى المنتخب المغربي والمستوى المنتخب الكاميروني اللي حنا عطيناه واحد ال show وعطيناه واحد البروباغندا كبيره، وكنا كنتوقعوا واحد المنتخب اللي قوي، وظهر لنا بانه منتخب لا علاقه. المنتخب ديال طنزانيا كان منتخب قوي ضد على المنتخب الكاميروني اللي لعبنا معاهم اليوم. مبروك عندنا هذا الانتصار بكل صراحة اللي كنا كنستحقوه وكان كيستحقوا المنتخب المغربي عن جداره واستحقاق. مبروك لينا، والله الا فرحونا وفرحوا المغاربة كاملين، كلشي خرج للشارع، كلشي خرج يفرح، كل الدراري الصغار شنا. بكل صراحة والله الا كيخلق واحد الجو زوين ما لا يحرم منه شي واحد. هذا يكون عندك منتخب كان يستحق، منتخب اللي تثق فيه وما يحشمش بيك، راه يا سلام. والله العظيم بالله مبروك علينا هذا الانتصار هذا اللي كنا كنستحقوه. راه ستريسينا، ولكن الدراري تبارك الله عليهم كانوا في المستوى، قدموا مقابله زوينه، استمتعنا، الجمهور استمتع، خلقنا الحدث. يا سلام، ديما ديما مغرب. واش بان لكم شي كولاسه؟ واش بان لكم شي حاجة غير ماشي منطقيه؟ ياك تلعبات كره، شفنا كره 90 دقيقة كاملة ديال البالون، ديال الكره، تحكيم زوين، داكشي ما كاين اللي اعترض، ما كاين اللي وقع شي مشكل، الحمد لله. باش تعرفوا بان كاين بعض الناس اللي كيبغيو يشوشوا ويبغيو يقدموا واحد الصورة ويديروا واحد ال show الاعلامي، لا حقا التحكيم، لا حقا القجال، لا حقا، راه داكشي راه ما منه والو. راه كره هي اللي كنعرفوا، كره هي اللي كاينه. المنتخب المغربي كيعطينا ديما كره، ما كيهموش هو شكون غيحكم ولا شكون اللي دار ولا شكون اللي فعل ولا شكون اللي ترك. حنا اللي كيهمنا هو الانتصار. نشوفوا حنا كشعب المنتخب المغربي كيقدم واحد الاداء رائع، كيقدم واحد الفرجه، حنا اللي كنحكموا عليه. وإلا كان قدم واحد الاداء ماشي هو هذاك وما كانش كيستحق الانتصار، حنا غادي نقولوها. ما كنعرفوش حنا داك الشيء ديال لا زعما راه المنتخب ديالنا، لا حنا غنشكروه. لا سي، لا عطانا كره كنقولوا عطانا كره، ما عطاناش كره كنقولوا ما عطاناش كره. واليوم عطاونا تبارك الله عليهم كره وكينتصروا على المنتخب الكاميروني، وما ادراك ما المنتخب الكاميروني اللي كان كيزعزع افريقيا. بكل صراحة الحمد لله، اليوم حنا كشعب مغربي وكمنتخب مغربي دزنا نصف النهايه، وكنتمناو التوفيق لجيراننا وكنتمناو التوفيق لخوتنا الاخرين. هادشي اللي ما نقولوش. قال لك الا بغيت تقول كلمة خايبة قول كلمة زوينه، حنا كنقولوا كلمة زوينه. كنتمناو لهم حتى هما ان شاء الله ينتصروا ويفرحوا الشعب ديالهم ويفرحوا الناس ديالهم اللي حتى هما كيستحقوا يفرحوا ان شاء الله. ومبروك لنا هذا الانتصار.